السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير مزيانين؟ اموركم هانيه؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم جيت نقدم لكم واحد الوصفه كنديروها للاقدام رجلينا. هاد الوصفه ساهله ما فيهاش مقادير بزاف. كنحتاجوا فيها معلقه صغيره تاع التحميره فلفل احمر حلو، كنحتاج واحد شويه تاع العكر الفاسي، غير واحد شويه. غادي نوريكم الوصفه. كنحتاج معلقه كبيره تاع الصابون البلدي، بسم الله على بركه الله. غادي نبداو البنات، غادي نبدا لكم بالتحميره. نديرها هنايا، غادي ندير العكر الفاسي. نتوما غادي تشوفوا شحال غادي ندير. هانتوما واحد شويه، غادي ندير صابون البلدي، غادي نمزج هاد المقادير مع بعضياتهم، نخلطهم مزيان. بقاو تحركوا، غادي تطلق داك الصابون البلدي، ها هو مع ديك التحميره مع داك العكر الفاسي مثل ما كتشوفوا معايا. خلطوهم مزيان يمزجوا مع بعضياتهم، كيولي الخليط ديالنا. قبل البنات ما غادي ديروا هاد الوصفه لرجليكم، غادي تحكوا رجليكم مزيان، خصوصا الاقدام ديالكم القدام. حكوهم مزيان بالكيس اولا بالحجره اولا باش نحيدوا داك جلد الميت. وغادي ندهنوا هاد الوصفه على الرجل كامله بهذه الطريقه. ديروها بيدكم، انا غادي نوريكم في يدي بحال هكذا على الرجل. انا كنوريكم دابا في يدي، ولكن نتوما ديروها في الاقدام، في الرجل كامله خصوصا القدمين. كتنعم القدام، كترطبهم، كتعطيهم واحد اللون وردي، كيوليو رطيبين ناعمين بزاف البنات. وديروا عليهم ملي ديروا هاد الوصفه على رجليكم، غادي ديروا واحد البلاستيكه في الرجل ديالكم وتلبسوا التقشيرات ديالكم فوق ديك البلاستيكه وتخليوها تقريبا واحد المده نتاع ساعه صافي. ومن بعد تغسلوا رجليكم بالكيس والصابون مزيان مزيان. غادي تشوفوا النتيجه الهائله اللي غادي تعطيكم هاد الوصفه. غادي يولي الرجلات رطيبين، دوك الاقدام كيعطيكم واحد اللون وردي ورطب وزوين. الا عجبتكم البنات هاد الوصفه، ما عليكم الا تبارطاجيو الفيديو، تشتركوا معايا في القناه وفي فيديو قادم ان شاء الله.